يا باغي الإحسان أقبل، هذا رمضان أهل وبالخير أطل. يستروح المسلمون في خمائله الندية ورياضه الزكية، من نصب الذنوب ووصب الكروب، ابتغاء النفحات وتلمسا للرحمات. وبالذات إخوة لكم وأخوات من أبناء الجاليات الذين وجدوا في رحاب الإسلام ضالتهم المنشودة وبغيتهم المقصودة، حيث حلاوة الإيمان وطاعة الرحمن، فكونوا لهم خير معين وأنقى معين. قال تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. في هذا الشهر الكريم، حيث يعاني جلهم من الفقر اللافح والجدب الكالح الذي ينغص عليهم نعمة الطاعة ومتعة العبادة، وإن لهم في زكاة أموالكم حق معلوم يضفي على قلوبهم السرور ويملأ نفوسهم بالحبور، لا سيما وأنهم فقراء ومساكين وأبناء سبيل ومؤلفة قلوبهم، يتعين مواساتهم وتأليف قلوبهم وصون مشاعرهم. وإن مكتب الدعوة بأبها جهة رسمية لاستقبال زكواتكم، ومخول برعاية مصالحهم وتلمس أحوالهم ودعوتهم بالحكمة والموعظة الحسنة، فمدوا لهم بالعطاء أيديكم السخية، تنالوا بها عند الله عظيم الأجر ورفعة القدر.